باشا عايز ب 10 جنيه كركم. يا باشا احلى ب5 جنيه كركم. ماشي يا باشا شكرا، ده اثار ده. على فكره ده كركم مش تراب الماس. انت تعمل بيه يا باشا هعمل الترند اللي وصل الهند. طب ما تورينا حاجه كده. يا باشا احلى ترند الكركم. بص يا باشا بقى اللي هيحصل. هو ايه اللي بيحصل؟ صدق انا ببيع طول عمري البتاع ده ومره اعملها. هو قلب عدس ولا دي عاصفه دي؟ ده عصير مانجا ده ولا ايه؟ ايه رايك يا باشا في الترند؟ عجبك صح؟ ايه القرف ده؟ ايه يا عم الهبل ده؟ اطلع بره يا عم، الناس في الكلام ده احنا. ده بقى الترند الجديد اسمه ترند الشطه. بتحطه كده وينزل كده. بص شايف؟ احلى بقى من الكركم. ايه رايك؟ حاسبني بقى. احلى 100 جنيه. طب سيب. طب انت قافش في امها كده ليه؟ مش فاهم بقى. لو سمحت ابقى كوبايه شاي. يا باشا احلى كوبايه شاي ب5 ريال. والله احلى كوبايه شاي. ايه حلو ولا ايه؟ والله لا تعطيني الحجم اللارج. يا باشا احلى كوبايه شاي لارج لعيونك يا معلم. والله يقبرني شاي المصريين. والله شايك طعم، اديني الاكس لارج. يا باشا احلى كوبايه اكس لارج. ما اعرفش ده تيشيرت ولا ايه ده. تسلم يا غالي. اعطيني بقى الاكس لارج. خلي بالك دي ما بتطلعش غير للغاليين. هي هتتملي امتى؟ والله كده احبك اكثر. ده انت كده هتسهر ل40 يوم قدام. والله مصر اهل الكرم. ابقى كوبايه ليفل الوحش. يا باشا احلى كوبايه شاي ب 1500 جنيه. بص انت خد اغرق بقى. دي ما بتتشربش، دي بتتعمل كده. والله مصر كريمه، والله مصر كريمه.